خاصك تحيد دابا تجيب من هنا. حنا نعطيوها الطريقة باش نحلوا ليها المشكل. شاو خاصك تحيد. وانه المشكل اقتصادي ولا كذا. عمرياتكم في البلاد. تشوفوهم في التلفاز. شنو كدخل كاينين اللي كيعرفني كمي مع شنو القدرة تاعي في البني. ما كنعرف انا كاين انت تشوف هادشي، انا ديما كنكون هنايا انا داخل مع الدراري. الا جيت الساعة دوز اخا دوز باغي دوز تيسالي تصنتو كاملين. مرة الدنيا. بغيتك تتصنت. نعاود لك. لا ما تعاودش. كيقول اخويا لا دوز دوز خلي دوز. شو الدراري والدراري. غيطلع هذا ولا غيطلع هذا الى اخره. كاين اشكال اخر، كاين اشكال اخر انه الناس، بعض الناس كيدوروا في الديور كيهزوا الشعارات، تيهزوا الشعارات وتيقولوا قاطعوا الانتخابات ما تصوتوش، ما كيكذبوا عليكم. كاين اللي تيقول هاد الهضرة، يعني هادو اللي كيتظاهروا. انا ملي تيقولوا محاربة الفساد انا كنصفق لهم، ملي تيقولوا محاربة الرشوة انا كنصفق لهم، ملي تيقولوا اسقاط رموز الفساد تنقول لهم انا معكم، ولكن ملي تيقولوا ما تصوتوش انا معاكم. بغيت نحسسكم على هذه المسالة لانه يعني انتم كلكم وطنيين، شوفوا واش وقع في الزواج ملي كنبغي نحل واحد المشكل تيخصني يعني نحل هذاك المشكل، ماشي نخلق واحد المشكل اللي هو اكبر من المشكل اللي غادي نحل. دابا المشاكل اللي اكثر من المشاكل مزيانه، التطور معلوم مزيان. حنا الحمد لله ماشي بحال تونس، حنا ما عندناش واحد، حنا عندنا تعدد الاحزاب، عندنا بزاف الاحزاب، ودابا الانتخابات موجودة منذ زمان. اذا المشاكل اللي كانوا عندهم هذوك الدول ما عندناش حنا. الناحية السياسية، الناحية ديال الفقر كاينه، ناحية البطالة كاينه، الناحية ديال ضعف الوسائل الاجتماعية كاينه، ولكن الناحية السياسية كاينش مشكل. المغاربة يعني اغلبية الساحقة كلهم فرحانين، مع عجبهم المغرب، عجبهم الملك، عجبهم الامور، يعني فرحانين وكيطلبوا مشاكل. الله يخليك الشريان ديالنا حيدوا لينا، حنا بغينا نتشغل. هذا هو المغربي العادي. دابا شي وحدين كيحاولوا يستغلوا هاد الحركية اللي كاينه على الصعيد الدولي، بغاو يستغلوا هاد العزوف، كيعرفوا بانه يعني عاديا المغاربة ما تيصوتوش بزاف، وبغاو لا غدا الانتخابات يقولوا شتو يلاه مثلا 40% اللي شاركوا، اذا 60% راهم ساخطين على ما باغيين، راهم رافضين يعني المسيرة الاصلاحية اللي كاينه، راهم ما طايقينش في التطور ديال البلاد ديالهم، ما طايقينش في الدستور الجديد، ويحاولوا يشربوا بها الناس الاخرى. وغنوليو حنا عوض ما نبداو نحلوا المشاكل بحال هادو اللي قلنا، نمشيو نقلبوا على كيفاش نمشيو نتفاوضوا مع العام.